السلام عليكم الاخوان. شوفوا الطفل الصغير صدق اصغر نصاب في المغرب. شوفوا معنا la vidéo. انا ما نكذبش اخوتي، ما نكذبش اخوتي المغاربه، راه لكم دابا انا تنبكي، انا واخا ما انظر بعدا. نبكيش شوف. مباشره، تنبكي من قلبي. بحال اللي مقري هذا، ما كنظنش ان الصحة كيقول داكشي من عقله. بها الصحة تندير بها مرة اي مرة حاجة كيبدا على يشوفك. ود الوالدين، الام ديالي والاب ديالي، انا ما كاين حتى واحد من غير ربي. مقريين والديه دابا. انا ما كنصربي سير تموت ربي، اي حاجة زعما كدير دايرها راسها لينا ربي، مقصرة زعما. اي حاجة خالق هو ربي. تنصات باش تردوا بالكم على الخوت. من حنا مقطوعين من الشجره. تبقاوش تيخو. ربي راه قال لك قولوا الله ما احد. بقاش تيقوا من بعد الله هادشي، أنا الصمد، ما لم بقاش يلد تيقوا. ولم يولد، ما تيتولد ما تيولد، ما عنده لا ام لا مرا، بوحدو عايش بوحدو. افعل الله الصوفة الخوت. قاريين شنو يقول. راه والو من غير ربي، انا ما كاين حتى واحد من غير ربي. انا تندوي معاكم دابا، انا دابا انايا حاس بهادشي من صغري، من صغري وحاس، اقسم بالله تحاس وانا في خاطري من صغري، من كنت قد القلعه وانت تقول والديا ملي غنكبر راه غيوردو اي مرضو واقيل، ومن غير مرضو راه ما غيلقاوش اللي يعاونهم، راه ما غيلقاوش اللي يعاونهم، راه والو، راه ما يلقاوش اللي يعاونهم، راه والديا مريض، ما تنكذبش. اي واحد، ما كاين حتى واحد من غير والدي وربي، راه والديا راه من صغري وانا حاس بهادشي. السلام عليكم. اولا بغيت نقول لك اختي، انا كنعاني من مرض النبوله، عندي مشكل فيه النبوله وعييت من هاد الحالة هادي، حالتي مكرفصه. المهم انا بغيت نتعالج لهاد الوليدات، انا مريضه وولدي مريض حتى هو، عنده مشكل ديال عنده الفولات، وحده طالعه وحده هابطة. انا دابا اليوم بغيت نتعالج، كنطلب من الناس يوقفوا معايا في هاد المحنة هادي، لان انا مريضه حالتي ما كتعجبش. بغيت نكون صحيحه باش نقابل هاد الولاد. عندي جوج وليدات، انا بنت 81 ودابا 26 عام وانا مريضه بهذا المرض، ولكن حالتي كانت شوية المهم كان مده 4 سنين من الوقت ديال كوفيد كانوا حابسين علينا داكشي. المهم كان ديك الساعات مشيت انا غير مع الراجل كيمشي كيعاني من مرض القلب، كنمشي معاه للسويسي ديال بنو سينا. المهم كنبقى انا اللي مقابله وداكشي، الحالة ديالي بقات من تما وهي كتدهور. المهم انا الحالة ديالي من وقت كورونا تدهورات بزاف. دابا المهم وليت كنكرفس حالتي بالتبول داكشي، ما كنحسش، كنلقى راسي فازقه بسميتو، يعني داك التبول ما كيبغيش يحبس، واخا تندير les couches وداكشي. المهم حالتي تتكرفس، ودابا حالتي ها هي لا يرثى لها. كيعاني من مرض القلب، عنده 3 العروقات تيتخرقوا في القلب. نعس في السويسي ما عرفت شي 3 المرات، كتجي l'ambulance كتهزو كدير سيدي حسن يدير اكسجين. ملي كان سيدي الحسن كان كيمشي لسيدي الحسن كيدير اكسجين، وعاد كدير الاسعاف عاوتاني السويسي، كينعس كيدخل نيشان الغرفة ديال الانعاش، تينعس مده، مرة نعس 10 ايام، المرة الثانية نعس في ال service ديال ابوقال، المرة الثالثة نعس في الانعاش ديال quatrième مده 18 يوم، 17 يوم دوزها في الانعاش ديال ال quatrième، والنهار الاخراني باش تلحق 18 يوم نعس في الغرفة ديال مالي الريه باش من بعد خرج صافي. من تما بقى كيعاني، لا علاج هو هذاك لا والو. دابا بقى تيعاني تيتخنق، ولا مشى تتزير بزاف حاشاك تيتبول، ملي كيزيروا القلب كيتبول حاشاك. المهم حنا حالتنا لا يرثى لها، ما عندنا لا سكن لا والو. المهم اللي بغيت نقول لكم اخوتي المغاربة، انا كانت حالتي شوية، المهم واخا كنت مريضه بالنبوله كنت كنقاوم وكنمشي، المهم كنخرج شوية، المهم واخا كنحس بالالم. كنقاوم شوية، تنمشي مع ولادي للمدرسة وداك الشيء، ولكن ملي تزادت ما انا ما حدي كنكبر والحالة ديالي كتدهور. علاش؟ كنمشي للسويسي كيعطوني، كنمشي للسويسي باش نعالج راسي حيت انا ما عنديش فلوس، كنقول نمشي للسويسي بنو سينا، وكان كيصيفطوني لعمارة الزاج من المستعجلات، كيصيفطوني لعمارة الزاج تيقولوا لي تيعطوني rendez-vous. انا كنبغي كيف نمشي عندهم حيت حالتي انا صعيبة، تنبقى نبكي تنقول مع فكرة انا راه حالتي صعيبة، راه خاصني نتشافى، راه عندي جوج ولاد، انا حالتي مدهوره بزاف. انا دابا انا جيت سكنت مع دارنا، دابا هاد الدار راه ديال والديا، انا راه كنت ساكنة في الصخيرات، ساكنة عند واحد الناس، اقسم لك بالله ما نكذب عليك، راه هما كيكونوا شاهدين على هاد الشيء بانهما 8 شهور ديال اللي يسالوني ديال الموضة و10 شهور ديال الكرا، ما لقيتش باش نخلصهم، طفاو عليا الماء والضو، حيدوا لي كلشي. وهذا الشيء راه كاينين الشهود، كاينين جيران وكاين كلشي بان راه قطعوا لي الماء والضو. صافي انا ما يمكنش ليا اصلا كيف يخلوه كاع، انا ماشي ما كنسواش غنخلي غنبقى ساكنة في ديور الناس بلا خلاص، هما راه كيبغيو يترزقوا الله، هذوك راه دارهم، ما يمكنش ليا انا ما تنولدش معاهم دارهم. انا جيت لدار والديا باش يشوفوا فيا الناس المحسنين، انا وليداتي، ها هو ولدي الكبير عاوتاني تيقرا في التاسعة، عندي ولدي هذا صغير. المهم انا بغيت نقاوم، انا بغيت الناس اللي كيسمعوني، الناس خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن يساعدوني، لان انا ما عندي لا سكنه لا والو، انا ساكنة مع والديا، حتى لين والديا بقاو هازيني. با راجل كبير ما غيبقاش خدام علينا، الراجل مريض عنده 3 العروق تيتخنقوا ليه في القلب، يعني ما تيقاوم ما والو، ما تيقدرش. من قبل ملي كان مسكين صحيح راه كان تيخدم، ولكن اليوم هو مريض ما غاديش يخدم، هو جالس عند خوه في الصخيرات، كيجي عندنا مرة ما يقدرش يطلع مع الدروج لان الدروج عاليين، هو خاصو السفلي ما يمكنش ليه يطلع في الدروج. وحنا اليوم راه مفرقين، ولاد الراجل ليه وانا وهاد جوج وليدات هنا، وواحد ولدي الصغير هو اللي حساس بزاف، حتى الدري الاخر مع شوية ما كيتعصب، ما كيبغيش يبقى يهضر بزاف، تيقول لك حنا راه خاصنا نتجمعوا في دار وحده، لان حنا علاش كنا مجموعين من قبل وكنا المهم بخير، ولكن اليوم علاش تفرقنا ولا واحد في شكل. حنا بغينا نتعالجوا، حنا بغينا نتعالجوا كيف الناس، ماشي حنا حاشا باش كنهضروا على شي حاجة فوق الطاقة ديالنا، حنا تنهضروا على راسنا. لا ماشي قضية هكاك، هي بالفعل جاو عندنا شي ناس جاو من كازا، انا باش عرفتهم من كازا ولا منين يعني ما كنعرفهمش، غير جاو وصلوا لهنا دقوا قالك حنا واحد الناس محسنين، وانا باش عرفتهم انا محسنين قلت لهم مرحبا لك انتم محسنين مرحبا. قال لي هما ثلاثة، هما جوج الاشخاص اللي جاو، الوعد اللي قلت لهم حتى الغدا وجاو محروقين على الساعة اللي ما قلتش لهم انا، وجاو قبل الوقت غنعرف شي حاجة في راسهم. انا تنويت يعني هما محرقين على الولد، لان شافوا الولد في ملي طلق ال live وداك الشيء، وهما بقاو هما مرة تيسولوا على الولد. المهم بقينا هكا سميتو، المهم بقينا كنهضروا بحال هكا تنهضروا. المهم شوية جا الولد دخل، بقى كي واحد منهم تيضحك معاه تيقول لي انت هو ايمن اللي شناك في سميتو في التليفون زعما في ال live وهذا وكذا. قال لهم كيبقى تيقول لهم تيدخلوا معاه في شي هضره، تيهضر واحد منهم، بقاو كيضحكوا هما بجوج بيهم، واحد فيهم اكثر تيضحك بزاف مع ايمن وتيدير بها واحد الحركة تيدير ليه زعما شاطر الدري حيت تيبقى غادي وتيهضر، ملي تيكون عنده الفرصة ديال الهضرة تيبقى ينطلق في الهضرة. المهم تيدير لصاحبو تيخرج يعني بحال زعما ديك الهضرة ديالو عجباتو، هو تيبين بان الحركة ديالو انا تنشوف من ليها. المهم ما علينا، هما متحمسين الولد باي طريقه خاصهم يدوه، فهمتيني؟ المهم ما علينا، قال لي دابا شنو، صافي بقينا كنهضروا على قضية غدا. انا قلت مع راسي الا جاو غدا ومع الوقت اللي انا ما درتش معاهم كاع الوقت، غنجيو في الصباح وصافي. بقى انا يلا انا في الليل ما نعسش مزيان، يعني نعس واحد الساعتين صافي حتى قرب الصباح الحال. انا كنت شوية متوترة والحريق وداك الشيء، بقيت نعس واحد الساعتين هي اللي خطفت. الا ما كنتش انا ناعسه مزيان كنبقى شوية مدورونجي في راسي في هاد البلاصة نيت كاع ناعسه. حتى جاو، حتى قالت لي الاخت ديالي راه وصلوا الناس اللي كانوا جاو عندك البارح، هما جابوا l'ambulance وجاو لعندك. دابا شنو غتمشي معاهم؟ قلت لها هاد الناس ما غادي تمشي معاهم. قلت لها علاش البارح درتي معاهم واليوم ما قلت لها لا ما غنمشيش معاهم. شي حاجة داخليا في قلبي حسيت بها ماشي هي هذيك، لان هما متعلقين بالولد باغينو ولاو باغيين يمشيو ليه حتى للمدرسة، وماشي من حقهم يقولوا لي هاك. واحد وقفوا لهيا، ولكن السيد هذاك الحاج اللي جا مع السيد الاخر قال لي اللي جا في الاول ما بقاش جا معاه شخص اخر ما كنعرفوش. انا قلت دابا هذاك الحاج اللي محسن باغي كيقول لي هذا راه محسن غيدير فيكم الخير، الفضل كيرجع ليه هو، قال لك زعما هو اللي غيدير.